السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم ايمان شانيل. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحه يا ربي. اليوم كيف ما كتشوفوا غادي نشارك معكم واحد الكيك اللي كتجي سهله بزاف، ما فيهاش بزاف ديال التعقيدات، ما فيهاش بزاف ديال المكونات وبزاف ديال وقف في الكوزينه. فكنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وانكم هكذا تجربوها وتردوا عليا ان شاء الله. بالنسبه للاخوات في التعاليق. فبالنسبه للكيك يعني ما كتحتاجش منا بزاف ديال المكونات كيف ما قلت لكم، وكتجي لذيذه بزاف. فهنا كما كتشوفوا كنت كنحاول نقطع معكم واحد المورسو من هذيك الكيك، واخا كانت مازال سخونه، باش تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل، وكذلك حتى التكستور ديالها كيفاش كتجي. فكتجي رائعه بزاف هاد الكيك يعني على ضمانتي كيف ما تنقولوا، فكتجي زوينه بزاف. كنتمنى هكذا تجربوها وتردوا عليا ان شاء الله في التعاليق. فما نطولش عليكم، ندوزو للمكونات والطريقه ديال التحضير. فهنا بالنسبه للكيك ديال اليوم غادي نحتاجو جوج ديال البيضات بحراره المطبخ. عندي هنا واحد دانون بدون نكهه او دانون مسوس، نتوما كيبقى لكم الاختيار. عندي كاس لاروب ديال الزيت، كاس ديال الحليب بارد، كاس ديال السنيده او السكر الخشن، جوج كيسان ديال الفورس، جوج معالق كبار ديال الكاكاو مر، جوج خمارات، واحد الساشي فاني، عندي معلقه ديال الخل وقبيصه ديال الملح. فهادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو اليوم. يعني كل شيء ممكن انكم ديروه في خلاط كهربائي وتدوروا عليه، فما كيبقى لكم الاختيار. فغادي ناخذ انا هنا واحد البول، غادي نضيف ليه هادوك جوج ديال البيضات. انا بالنسبه للبيضات كانوا عندي متوسطين، نتوما الا كانوا عندكم صغار تقدروا ديروا 3 ديال البيضات، لان المول اللي غادا ندير فيه هاد الكيك يعني ماشي ما كبيرش بزاف. فانتوما يعني شوفوا المول اللي غادي ديروه هو اللي غادي تخدموا عليه. فضفت ساشي ديال الفاني، ضفت كذلك هذاك الكاس ديال السنيده. غادا نخلط هاد المكونات مزيان، انا خلطتهم بهذا الخلاط الكهربائي. نتوما كيف ما قلت لكم كيبقى لكم الاختيار، تقدروا تخلطوا المكونات كاملين، يعني هذوك السوائل هما الاولين تضربوهم في الخلاط او المولينكس ديالكم، ومن بعد كتبقاو تضيفوا لهم النواشف. كيف ما ممكن انكم تضربوهم غير بالفوي، يعني كيبقى لكم الاختيار. صافي غادا نخلط هاد المكونات مزيان حتى ينسجموا ليا مع بعضياتهم، وحتى كيولي ليا هذاك الخليط اللي ما بين السكر والبيض ابيض. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هذا هو القوام اللي كنقلبوا عليه باش كتجينا الكيكه زوينه. صافي هنا غادا نضيف هذاك الكاس لاروب ديال الزيت وانا تنخلط. ضروري ما تخلطوا هذا الكيك مزيان. فانا هنا ما كنسرعش لكم المقاطع بالنسبه للاخوات اللي تيكونوا ما تينجحش معهم الكيك من المره الاولى، يعني كيديروه مره وجوج ما تينجحش معاهم. فهذه صراحه هي الطريقه الصحيحه. صافي غادا نضيف هذاك الكاس ديال الحليب، يعني كنبقى نضيف كل مكون وكنبقى نخلط. وكيف ما قلت لكم قبل راه ممكن تضيفوا هاد المكونات كاملين وتخلطوهم في الخلاط الكهربائي يعني مره واحده، وكتبقاو تضيفوا ليهم الدقيق، كتضيفوا الكاكاو، كذلك كتضيفوا الخمارات. صافي هنا غادا نضيف هذيك العلبه ديال دانون. انا عندي هنا كما قلت لكم قبل بدون نكهه وبدون سكر. فانتوما الا بغيتو ديروه بالسكر ديروه، بغيتو ديروا اي نكهه كتفضلوا راه ممكن ديروها، يعني ما كتبدل حتى شي حاجه في المذاق او القوام ديال الكيك. كيف ما ممكن انكم تستغناو على دانون، ممكن انكم فقط ديروا غير الحليب، يعني كاس الحليب كافي. صافي تنبقى هكذا تنخلط المكونات اللي عندي مزيان. دابا غادا نضيف الدقيق. بالنسبه للدقيق انا هاد الكيك هزات ليا جوج ديال الكيسان كيف ما كتشوفوا.
يعني ما ضفت ليها حتى شي حاجه اخرى. جوج الكيسان، اكيد دقيق غربلته من قبل. فكتبقاو هكذا تضيفوا. بالنسبه للكاس الثاني حتى هو غدا نضيفو. صافي كما قلت لكم، يعني راه عندي جوج ديال الكيسان. كذلك كنضيفوا، ما نساوش اننا غادي نضيفوا جوج ديال الخمارات، وغادي نضيفوا كذلك الكاكاو، يعني راه حتى هما غبره. فمن باش تجينا الكيك تجينا خفيفه، ما تجيناش هكذا مدقصه وما تجيناش ثقيله. فبالنسبة للمكونات، ممكن انكم تدوبلوهم او تضاعفوهم الا كان عندكم مول كبر من هذاك المول اللي انا عندي. انا المول عندي راه كيف ما شفتوا في الاول، مازال غادي تشوفوه في الاخر ديال الفيديو. عندي هذاك ديال الزاج اللي داير، لان السمك ديالو او العرض ديالو ما يكونش كبير بزاف. فهذاك الشيء علاش يعني هادو هما المكونات اللي كيجوني مزيانين في هذاك المول. نتوما الا كان عندكم مول كبير او لا غارق، فممكن انكم تضاعفوا المكونات. صافي هنا غادا نضيف هادوك جوج ديال الخمارات، غادا نغربلهم هكذا باش ما تبقاش لينا هادوك التكتلات في الكيك. صافي بقاو غاديين معاهم بشويه حتى تدخل لكم هذيك الخماره في المكونات او في هذاك الخليط. فالخليط كيف ما كتشوفوا راه ما كيجيش ثقيل بزاف وما تيجيش خفيف بزاف، كيجي بين وبين. هنا غادا نضيف واحد جوج معالق كبار ديال الكاكاو مر، هكذا باش يعطينا المذاق وكذلك يعطينا اللون، لان انا بغيت هاد الكيك تجيني كحله. نتوما الا بغيتوها تبقى غير بيضه فغادي تستغناو بطبيعه الحال على الكاكاو، اولا ممكن انكم تعوضوه بالكاكاو حلو حتى هو كيجي رائع بزاف. فيعني كيبقى لكم الاختيار، داكشي اللي متوفر عندكم يعني ممكن انكم تضيفوه. كذلك الا ما كانش عندكم الحليب، ما كانش عندكم دانون، ممكن انكم تضيفوا كاس ديال الماء دافي فقط، يعني ممكن انكم تضيفوه حتى هو تجي به الكيك رائعه. يعني ما تقولوش راه غير الماء ما غتجيش، لا لا كتجي رائعه بزاف. صافي هنا غادا نضيف واحد المعلقه ما عامراش بزاف ديال الخل، هو اللي كيبقى في المرحله الاخيره باش كتجينا هذيك الكيكه خفيفه. صافي هنا كيف ما كتشوفوا هذا هو القوام ديال الكيك، يعني كما قلت لكم راه ما كيجيش خفيف بزاف وما تيجيش ثقيل، يعني كيجي بين وبين. وكيف ما كتعرفوا فهاد لي كيك اللي كيكونوا هكذا بالكاكاو راه ما تياخذوش معنا بزاف ديال الوقت في الطياب، كيطيبوا بالزربه. هنا هذا هو المول، انا استعملت هذا المول هذا، دهنته بطبيعه الحال بالزبده ورشيته بالدقيق. صافي غادا نكب ليه او نكب فيه هذاك الخليط ديال الكيك اللي عندي. يعني هكذا دائما ملي نبغيو نكبو هذاك الخليط ديال الكيك نهزو ايدينا الفوق باش كيجينا هذاك الكيك كيجينا خفيف وكيجينا هكذا مفشفش. صافي غدا نضرب هذاك المول ديالي هكذا شي شويه حتى يشد ليا يتقاد ليا هذاك الكيك على المول. غندخلو الفران ما بين 35 حتى 40 دقيقه وغادي نتلاقاو. فهنا كيف ما كتشوفوا الكيك ديالي هنا باقي سخون بزاف، يعني خدا معايا تقريبا واحد 40 دقيقه على درجه حراره 170. فغادا ناخذ هنا واحد الكوردون ولا واحد العود ولا فورشيت اي حاجه غادي نتشكوه، لان غادي نسقيو هذا الكيك. فانا هنا عندي واحد الكاس ديال الحليب اللي دفيته وضفت عليه شويه ديال الشوكولات، وغادا نسقي به هذا الكيك ديالي. فصراحه كيجي رائع لان كيجي هكذا كيجي مسقي من الداخل، فكيجي زوين هذا الكيك، ما كيجيناش ناشف نهائيا.
صافي غادا نكمل غادا نكب هذاك الخليط على الكيك ديالي وهو سخون. واحد الملاحظه، اذا كان عندكم الكيك سخون يلا خرجتوه من الفران، فهذاك الخليط او هذاك السائل ولا السيرو اللي باغيين ترشوه به او باغيين تسقيوه به، من الافضل يكون بارد. والعكس صحيح، اذا كانت عندكم الكيك ولا مثلا حتى بسبوسه بارده، فمن الافضل يكون الخليط اللي غادي نرشوه يكون سخون. هنا غادا نخليه يشرب غير شي شويه، وغادا نزينو انا بالكوك. يعني هذا انا بغيت نزينو بالكوك كيجيني زوين هكذا. فانتوما كيبقى لكم الاختيار، ممكن تزينوه باي طريقه واحده اخرى. يعني ممكن ديروا ليه حبيبات الشوكولا، ممكن ديروا فيه اي حاجه متوفره عندكم غتجيكم مع هاد المكونات، راه كتجي زوينه. انا فضلت ندير ليه الكوك لان كيجي صراحه رائع بالكوك، كيجي فيه واحد المذاق زوين بزاف. صافي غادا نزين السطح او الوجه ديال هاد الكيكه بالكوك. فصراحه صدقوني كتجي زوينه هاد الكيكه، ساهله بزاف، ما فيهاش بزاف ديال المكونات. يعني فيها انك تقدري ديري هاد الحاجه وتستغناي على هاد الحاجه. كيف ما قلت لكم، ما عندكمش الحليب تقدروا ديروا دانون، ما عندكمش دانون ممكن انكم تعوضوه بالحليب، ما عندكمش لا حليب لا دانون فممكن انكم تستغناو عليهم وديروا غير واحد الكاس دافي ديال الماء، يعني كتجي به رائعه بزاف. يعني كيبقى لكم الاختيار. صافي هذا هو الشكل ديال الكيك ديالنا. فكما قلت لكم هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالي. يعني وريته لكم وقطعته معكم في البدايه ديال الفيديو. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وانكم تجربوه وتردوا عليا ان شاء الله في التعاليق. فكنقول لكم شكرا لكم على المشاهده وعلى التشجيعات ديالكم، وكنضرب لكم ان شاء الله موعد في الفيديو القادم، والى اللقاء.